السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قصة وحكاية. حكايتنا النهاردة عن مين؟ حكايات كتير مش حكاية واحدة. حكايتنا الأولى عن شيرين عبد الوهاب وعملها المخجل اللي عملته في المالها ليلي في لبنان، وكمان هنتكلم عن اختفاء مطرب شهير في ظروف غامضة والنقابة تبحث عنه، ونحكي عن إسعاد يونس وإيه اللي حصل لها. إسعاد يونس وحاليا بتعمل عملية جراحية. كل التفاصيل هنتكلم عليها، بس الأول نصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. شيرين عبد الوهاب. شيرين عبد الوهاب خرجت علينا في ملهى ليلي وبفيديو مسجل ليها بدون علمها وهي بترقص وفي حالة سكر، وحسام حبيب جنبها وهو فرحان بيها. فرحان بمين؟ فرحان بمراته. بيقول للناس ايه؟ بيقول للناس شوفوا شيرين عبد الوهاب اللي كنتوا بتدافعوا عنها واللي كنتوا بتقولوا ان انا السبب في اني خليتها مدمنة. شيرين اهو شوفوا انا قاعد ازاي ومحترم وقاعد خجلان من اللي هي بتعمله، وهي واقفة ترقص بحركات هستيرية وغير لائقة بفنانة المفروض تكون فنانة وتكون قدوة لبعض الفنانات الصغيرين. ولكن اللي احنا شفناه من شيرين عبد الوهاب أثبت لينا إن شيرين عبد الوهاب مدمنة ومش مظلومة ولا حاجة ومش ضحية حسام حبيب. شيرين رجعت لحسام حبيب علشان هي عايزة تستمر في اللي هي فيه، ويبقى الستار بتاعها مين؟ حسام حبيب، وتبقى ظاهرة قدام الناس إن هي الضحية، إن هي المغلوبة على أمرها، إن هي ضحية الحب. ولكن لا يا شيرين، مش هتقدري تضحكي على الجمهور كتير. ضحكت عليه مرة وضحكت عليه التانية، ولكن زي ما بيقولوا الكذب ملهوش رجلين والتمثيل بيظهر. انت مثلتي على الجمهور انك انت ضحية وانك انت مغلوبة على امرك وانك ضحية الحب وضحية ان ضحك عليك حسام حبيب. لكن لا، يوم ما رجعتي له بإرادتك. يوم ما رجعتي له بعتي اهلك يا شيرين وبعتي امك واخوكي ورجعتي لحبيب القلب. علشان ايه؟ علشان تكملي معاه قصة الادمان اللي هو الجمهور والشعب الطيب القلب سامحك وحبك وبيدعيلك بالشفاء كان. لكن أنا بقولك يا شيرين أنت مش ضحية ولا حاجة. اللي موافقني في كلامي يكتب في الكومنت. أما عن اختفاء المطرب المشهور المحبوب حسن عبد المجيد، إيه الحكاية وإيه قصته؟ حسن عبد المجيد كان خارج في العربية وكان خارج تعبان، وحسن عبد المجيد هو عنده السكر. من اللي قال لنا الكلام ده؟ اللي قالته بنته لما اتصلت بنقيب الموسيقيين وقالت له لو سمحت أبويا اختفى في ظروف غامضة. اختفى ازاي؟ ده اتصل بيا وقال لي ان انا تعبان وحاسس ان غيبوبة السكر هتجيني وعايز اروح البيت قبل ما تجيني غيبوبة السكر. ولكن اختفى وما وصلش البيت. ده من اللي قال كده بنت حسن عبد المجيد. نقيب الموسيقيين مصطفى كامل مع حلمي عبد الباقي خرجوا يدوروا على حسن عبد المجيد. خرجوا يدوروا عليه فين؟ في المستشفيات وفي أقسام الشرطة، وبلغوا أقسام الشرطة علشان يلاقوه. إن شاء الله ربنا يدلهم عليه وإن شاء الله يكون هو بصحة جيدة بإذن الله. وآخر ظهور كان للفنان حسن عبد المجيد كان في عيد ميلاد الموزع الموسيقي حمدي الشاعر، وكان إيهاب توفيق حاضر، وده كان آخر ظهور ليه. إن شاء الله ربنا يشفيه بإذن الله ويكون موجود بإذن الله وبخير وصحة. أما عن إسعاد يونس، إسعاد يونس الإعلامية والفنانة المحبوبة البسيطة الجميلة اللي دمها خفيف، من أكتر الإعلاميين أو الفنانين اللي أنا بحبها. بحسها تلقائية وبسيطة واللي في قلبها على لسانها وبتقول المعلومة بخفة دم ومحبوبة. احنا عارفين إسعاد يونس طبعا إن هي سنها كبير، ولكن للأسف وهي في بيتها ونازلة من على السلم وقعت، وطبعا احتاجت تروح لمستشفى وأجرت عملية جراحية عاجلة. نتمنى لها يا رب الشفاء بإذن الله. وأتمنى منكم ومن قلوبكم الصادقة، أتمنى منكم ومن قلوبكم
الطيبة، الدعاء لكل مرضانا ومرضى الأمة العربية بالشفاء العاجل إن شاء الله. أشكركم والسلام عليكم.